الله معكم أحبائي. آخر تطورات الحرب بين روسيا وأوكرانيا. شهدت أوكرانيا خلال الليلة الماضية وحتى صباح اليوم واحدة من أكبر الهجمات الجوية الروسية خلال الأشهر الأخيرة، حيث استخدمت روسيا مزيجا من الصواريخ البالستية وصواريخ كروز والطائرات المسيرة لاستهداف مواقع في عدة مناطق أوكرانية. لكن اللافت في هذه الضربة ليس فقط حجمها، بل ما قد تعنيه بالنسبة للأيام المقبلة. بداية، ما الذي أطلقته روسيا؟ بحسب التقديرات أطلقت روسيا نحو 78 صاروخا من أنواع مختلفة، شملت 52 صاروخ كروز من طراز كاشمي واحد، أطلقتها قاذفات تو 95 و تو 160، وتسعة صواريخ كروز بحرية من طراز كاليبر، ثماني صواريخ باليستية من طراز اسكندر ام، وست صواريخ باليستية كوريا الشمالية من طراز كائن 23، وأربعة صواريخ معدلة منظومة اس 300 استخدمت للهجوم الأرضي، وثلاثة صواريخ أو أربعة صواريخ فرد صوتية من طراز زيركون. وبعد إطلاق 52 صاروخا من طراز كاش 101 في ليلة واحدة، أكبر استخدام لهذا الصاروخ منذ ديسمبر 2024، كما أنه الأكبر منذ الهجوم الأوكراني المعروف باسم عملية بيت العنكبوت الذي استهدف الطيران الاستراتيجي الروسي في العام الماضي. أين كانت هذه الضربات؟ تركزت الضربات على مناطق واسعة من أوكرانيا، خصوصا كييف، ليفيف، فينيستا، خمينيتسكي، إيفانو فرانكيفسك، بولتافا، كروبوفيتسكي، سومي، ودنيبرو بيتروفسك. في كييف جرى استهداف مصنع ماياك في هذه المنطقة بصاروخين من طراز اسكندر ام. وفي منطقة نوفا بوشتا استهدفت المستودعات الموجودة هنا رقم 12 غربي كييف، أيضا بصاروخين من طراز اسكندر ام باليستيين. وأيضا استهدفت المنطقة الصناعية في غرب كييف بصاروخين باليستيين في هذا الموقع. وفي الغرب الأوكراني في ليفيف جرى استهداف مصنع ليفيف لتصليح الطيران ومعدات الطيران، جرى استخدام أربعة صواريخ من طراز كاش 101. وأيضا كان هناك هدف آخر في الجهة الجنوبية الشرقية لليفيف جرى استهدافها بصاروخ كاش 101. وأيضا كان هناك هدف لم يعرف باتجاه كالوتش في إيفانو فرانكيفسك جرى استهدافه بصواريخ كروز كاش 101. وأيضا هدف آخر في جنوب شرق خمينيتسكي بصاروخ كاش 101. وأيضا كان هناك ضربات باتجاه ضواحي فينيستا المدينة بصاروخ زيركون فرد صوتي. وأيضا جرى استهداف باتجاه أوراتيف في فينيستا بصاروخين من طراز زيركون فرد صوتي. وأيضا في اتجاه هايسني في فينيستا في هذه المقاطعة بثلاثة صواريخ كاليبر. وفي كروبنفنتسي جرى الاستهداف بصاروخي كأن 23 كما قلنا صناعة كوريا الشمالية صواريخ باليستية. وأيضا كان هناك ضربات باتجاه رادوشني في دنيبرو بيتروفسك باستخدام أربعة صواريخ كأن 23 كوريا الشمالية. وأيضا كان هناك ضربة باتجاه نوفاغوشتا كما قلنا في بولتافا هذه المرة بصاروخ كاش 101. وأيضا ضربة باتجاه مناطق مختلفة، كان هناك توزيع لهذه الضربات. ولكن كان اللافت أكثر أن البعض قد تحدث عن سقوط صواريخ في إحدى القرى في بولندا في هذه المنطقة. أما فيما يتعلق بالضربات التي حصلت صباحا مؤخرا، فكان هناك ضربات باتجاه الموانئ في أوديسا. أحبائي، فيما يتعلق بهذه الضربات تحدثنا عنها. ماذا عن الدفاعات الجوية الأوكرانية؟ التقديرات الأولية الأوكران كانوا قد استطاعوا التصدي لعدد من صواريخ كاش 101، نحو 25 صاروخ وستة صواريخ كاليبر وصاروخ اسكندر واحد. هذه الأرقام تبقى أولية، ولكن هذا الأمر طبيعي. هناك دفاع جوي يتصدى، أحيانا كان يتصدى لنسبة 100%، أحيانا لا يمكنه التصدي لأي شيء، وأحيانا يتصدى لبعض هذه الصواريخ. ولذلك عادة من يقوم بعملية الاستهداف يطلق كثيرا من الصواريخ، لأنه يعلم أن بعضها لتشتيت الدفاع الجوي،
والبعض الآخر ليصل للهدف. ولكن هناك أمر هام: لماذا تعتبر هذه الضربة مهمة؟ عادة ما تعتمد روسيا في الضربات الكبرى على المزج بين أنواع مختلفة من الصواريخ بهدف تشتيت الدفاعات الجوية كما قلنا، وإجبارها على التعامل مع تهديدات متعددة في الوقت نفسه. واستخدام قاذفات تو 95 و تو 160 يدل على أن موسكو ما زالت قادرة على تنفيذ هجمات بعيدة المدى، رغم الخسائر التي قيل أنها قد تعرضت لها في عملية بيت العنكبوت. وفيما يتعلق بالسؤال هل انتهى التصعيد، هنا تكمن النقطة الأهم: هذه الضربات يعني كما تلاحظون مستمرة، كل فترة هناك ضربات، وبالتالي ما زال الروس يصنعون الصواريخ، ما زال لديهم قدرة على إطلاق هذه الضربات بشكل مكثف. وبالتالي يبقى علينا أن ننتظر في الأيام القادمة إن كان سيكون هناك موجات هجومية جديدة أم لا. أحبائي، هذا كان كل شيء، أي جديد سوف به لاحقا. شكرا على وقتكم الثمين، وإلى اللقاء بفيديو آخر.